Bonsoir شيرات، اليوم حضرت معكم les mini hamburgers بطريقة سهلة اقتصادية ويجوا راقيين لحفلاتكم ومناسباتكم. الوصفة سهلة تاع العجينة، راني déjà حضرتها معكم من قبل، غادي نخليكم الرابط تاعها تحت la vidéo. شوفوا شحال يجوا classe ويجوا الطريقة تاعهم سهلة وبسيطة. نخليكم على فيديو، فرجه ممتعة. هذا العجينة هي نفسها اللي موالف نديرها لكم، دوك نحط لكم الرابط تاعها تحت la vidéo، راني déjà حطيتها لكم في القناة. غادي اليوم نخدمها des mini hamburgers. دروك هنا درتهم كويرات صغار، دهنتهم بصفار البيض ودرت لهم جنجلان من الفوق. دروك نخلوهم يخمروا، يضاعف الحجم تاعهم، ونديروا الفرن تاعنا يسخن، لازم يكون سخون بزاف، يحمى مليح، وندخلوهم يطيبوا لنا من تحت. كي يطيبوا نديرهم يتحمروا من الفوق. ها هما هنا بعد ما طيبناهم نغطوهم بسربيته ونخلوهم حتى يبردوا. هنا بدينا عمرناهم، درنا شوية فريت، درنا مايونيز منا، ودرنا فرماج وكاشير وطوماطيس. واللي تبغي دير سلطة ولا دير شوية viande hachée ولا تقدر دير، حنا بغينا نديروهم هكا simple. وبدينا بلعنا ودرنا بالعود. شوفوا كي جاو بزاف شابين. وهذه هي النتيجة النهائية البنات، شوفوا شحال يجوا شابين و classe، تحطوهم في مناسباتكم وما ياكلوش بزاف صوالح، ساهلين وعجينتهم ساهله. ان شاء الله تجربوا الوصفة وشهيه طيبة.